دلوقتي ربنا بقى كشف لنا بعض أسرار الصوت، وشفنا الصوت البشري العادي السوبرانو بيفجر الزجاج، ودلوقتي بيقتلوا يرقات البعوض في الترع بالصوت. يعني الصوت بيقتل وبيكسر إزاز وبيجرح الحديد وبيخرم المعدن، حكاية بقى شفناها. يعني الآية القرآنية بقت حقيقة مشهودة. وشفنا الصوت بيحرق الأورام داخل الكبد وبيكسر الحصاوي وبيلحم البلاستيك وبيشفي جروح الجلد وآلام المفاصل. وفي الواقع إن ما جاء عن الصوت في القرآن من 1400 سنة، ومن ماضي بعيد كان الصوت فيه حاجة مجهولة تماما، دليل قاطع على مصداقية القرآن.